الانقلاب على قيس سعيد. شوفوا معايا هذا الفيديو ونعاودوا نرجعوا نعلق. هاكو شفتوا الشعب التونسي خرج اليوم وتظاهر وطالب بإسقاط. راكو شفتوا الشعب التونسي اليوم دار مظاهرة وطالب بإسقاط قيس سعيد، إسقاط النظام الديكتاتوري، النظام الديكتاتوري التونسي اللي هو تكملة ويتلقى الأوامر من النظام الجزائري. وأنا جاوني معلومات من يومين أنه الجيش الجزائري على باله باللي رايحين يديروا مظاهرة كبيرة اليوم، فبعث الجيش طلب قيس سعيد باش الجزائر تبعث جيش و c'est-à-dire باش يبروتيجيو قيس سعيد. بصح هيهات هيهات، أين منكم من الشعب؟ إن قرر الشعب يوما الحياة فالقضاء يستجيب والقدر. D'accord. جزائريين راكم تشوفوا خوتكم التونسيين عندهم le courage، عندهم la détermination، باللي كلشي راهو في يدهم، باللي باش يغيروا وضعهم وحياتهم لابد من اسقاط النظام و c'est-à-dire بناء دولة قانون ودولة عدالة وحريات. فانتم لازم ديروا نفس الشيء إذا راكم حابين حياتكم تتبدل، بدل ما تقضي وقتكم وتقولوا ما بقى لنا غير الصلاة. شفت واحد دار فيديو قال لك درك احنا واش قعدنا نصليو باش ربي يغيرها علينا. لا لا، ماشي ربي هو اللي يغيرها عليك، انت اللي تغيرها على روحك. Alors اتحدوا ما بيناتكم وديروا مظاهرة وحنا رانا معاكم. الحل الوحيد للجزائر هو اسقاط هذا النظام. الناس اللي مازال عندهم espoir ويقولوا لك راه تبون يقدر يدير تحسينات ونغيروا شويه شويه، non, ça va jamais changer. Le véritable changement vient بتغيير النظام كامل، لانه النظام نفسه هو الفاسد، الفاسد من جذوره. وهذا يبدأ ب اسقاط حكم العسكر. العسكر il est temps، من 62 وانتم تخربوا في البلاد، جاء وقت انكم ترجعوا للكازيرنات وترجعوا الحكم ليد الشعب. ما ينفع غير الصح، راكم غير تضيعوا في ولاد الشعب، وراكم تضيعوا في الوقت، وراكم تضيعوا في الجزائر، لانه مع التغييرات الموجوده في العالم كله الجزائر في خطر اذا قعدت في هذه المنظومه البائسه. راحين تودوا بلادنا في متاهات لا يحمد عقباها. Alors خوتي الجزائريين واخواني، اتحدوا وديروا اليد في يد، وديروا كما خوتكم توانسه اللي هم دايما كانوا ولا زالوا مثال للديمقراطيه. في 2011 هم اللي بداوا الثوره، الربيع العربي ولا كيفاش يسموه. بصح هذا الخطرة ان شاء الله راح تكون تغيير حقيقي. والنخبة، النخبة، assumez vos responsabilités. Il est temps وين تخلوا الايديولوجيات de côté، وين تخموا على مستقبل الجزائر اولا وقبل كل شيء. D'accord. وحان الوقت انه نعيشوا ديمقراطيه حقيقيه ونعيشوا استقلال حقيقي اللي تسرق منا في 62. D'accord. ونبنيو بلادنا كلنا، باللي راهم داخل الوطن، باللي راهم خارج الوطن. تحيا الجزائر ويحيا الشعب. Et يتنحوا كاع والحراك قادم. تحياتي لكم.